اليوم جاي لكم قنبلة. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك شيخ ايمن؟ حياك الله. بعدني ما حاكي بالقنبله، جاني زبون. وجهي تعبان. ايه. وجهي اسود. ايه. اريد خبطه من ابو الجود، من ايدة الطيبة. يمي والله وصلت والله. خبطه مضبوطة. وحق علي ما اسبوع واحد يصير وجهك ثلجي. وين الخبطه يوم صابون؟ موجودة يمي، وصلت. من تجيب شوفوا يمه كيكي. خوش خبطه. والله 3 ايام تبين. يعني اريد وجهي ها؟ من شوف وهاي صابونه وياهم. تتعجب على وجهي. اي طبعا، هي اهم شيء النسوان. وبيض اريده. هي هاي صابونه وياها وهاي خبطه. بيش هاي اثنينهن؟ رخيصات، 8000. والله رخيصة. وما عندك انت بعد على الرعاية. ان شاء الله احنا على الرعاية، احنا متفقين هاي. طبعا انت كل ما بس اهم شيء تتبيض الخبطه. اي والله 3 ايام ان شاء الله. ولا ما بيضتني؟ ترجعها. ترجع؟ إيه، ترجع. هاي. 3 ايام وصوروه. 3 ايام هذا وجهه، 3 ايام وشوف. 3 ايام وشوف شكله. هاي. وتدلل كلام شعر.